تم العثور على الرضيعة لينا المخطوفة من مستشفى الأطفال بباب سعدون. تفاصيل أكثر مع الناطق الرسمي باسم وزارة الداخلية هشام المؤدب. سيد هشام، مرحبا بك. على سلامتكم. احنا نهنيو الناس الكل ونهنيو العائلة نتاع الرضيعة. تو تقريبا نص ساعة التالي تم العثور على الرضيعة. فما افاده جابها مواطن شك في معناها اخت مرته عندها bébé، اعطى المعلومة لاجهزة الامن، تعهدوا بالموضوع، سكتوا معناها عملوا كمين وقبض على المراة وتم رجاع الرضيعة معناها لامها. donc ان شاء الله معناها ديما معناها الامور الامنية متحسنه وديما بخير. سيد هشام، فانا منطقة تم العثور عليها بالضبط؟ تم العثور عليها في منطقة البحر الازرق، وهي يبدو لي المراة اصيلة سليانه جات هنا عملت قامت بالعملية وما نجمتش ترجع للكبيره، مشات تحت اختها في شيء البحر الازرق هنا في الضاحية الشمالية. donc معناها تم القبض عليها من طرف قوات الامن الداخلي. والان تم معناها ارجاع الرضيعة الى وقتها؟ نعم، تم ارجاعها، تم توقيف معناها المراة. شكرا لك سيد هشام المدب، الناطق الرسمي لوزارة الداخلية.